ما نجمش ما نحكيش مع عمر دربال للمباراة هذه باش نحكيو اكثر. انا نتمنى يكون عامر دربال يكون الى جنبي، ما نعرفش عامر، ماذا بيا عامر يكون الى جنبي جاش، خاطر اكيد عمر نعرفوه بعد المباراة باش يفسر لنا شنو صار بالضبط، واحترامنا اكيد زاد حسين كيف كيف المساعد المدرب. عمر، نعرف اللي صار في المباراة هذه. مستقبل المرسى كان نوع قبل المباراة وقبل الورقة الحمراء وقبل البينالتي، من بعد مستقبل مرسى اخرى. شفنا الفرص من الاول وكانوا الورقة الحمراء هي اللي قلبت عليكم الطرح اليوم. الورقة الحمراء، وفي المقابلة فما beaucoup de détails لازم يعرفوها الناس. احنا 25 minutes à peu près، 20 minutes، 25 minutes، لعبه équilibrée، احنا اكثر فرص واضحه. فمش علاش نتيجة 0-0. يهبط جمهور باش يضرب ملاعبي، ما عندوش تبرير. لكن ايش نقول انا؟ الشاذ يحفظ ولا يقاس عليه، والملاعبي ما حقوش، عمر الترادي ما حقوش يعمل حتى réaction. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، بين mi-temps mi-temps يجي قائد فريق سامي هلال ويقول لك ما عادش نجم نكمل. هذه اللي ما فهمناهوش تقريبا عامر، علاش سامي ما حبش يواصل المباراة؟ انا شوف، ما نحبش نعطي اعذار، معناها من حقي نحمي ملاعبيتي، لكن يعني بكل صراحة معناها نتيجة 0-0 ويسبوا له في امه ويسبوا له في ابوه، هذا معقول؟ وما فهمش علاش نتيجة 0-0 واحنا ما نقولش مسيطرين، وما نحبش زاد يعني نفك استحقاق الملعب التونسي، لانه كان افضل منا بعد الورقة الحمراء، كان افضل منا ويستحق المقابلة ويستحق نتيجة المقابله، وكان ينجم حتى يكون اكثر، فهمني، كان يسجل حتى اكثر. لكن فمش علاش capitaine و international وممكن تحت ضغط معين ينجم هو يفسره اكثر مني ويتخلى، يعني ما نحبش نقول يتخلى، لكن يخرج ما عادش ينجم يكمل. نحترموا الارادة نتاعو، لكن تعرف التاثير نتاعو زاد على اصحابه. معناها انا جواراتي ما عرفتهمش، ما عرفتهمش. هذا هو تقريبا ما فهمناش، معناها كي شفنا كما قلت انت 20 minutes الاولانيين وفما الفرص، فما الروح، فما الجرينتا، حسينا وانه حتى كي حكيت انا وياك قبل المباراة قلت لي المباراة هذه نتاعنا، 3 points نتاعنا. من بعد كاينوا المعنويات شنو يسلم، معناها كي نقولوا سامي بالخبرة نتاعو، سامي هلال اليوم يجي يقول لك راني ما نجمش نكمل، من الملاعبيه الاخرين كيفاش ينجموا يكملوا les jeunes؟ قلت لك مس اصحابه، هو c'est un joueur responsable. انا سامي علاقتي به يعني تفوت حتى اكثر من حارس مرمى ولا ملاعبي عندي، و c'est un leader و capitaine واعطيني ال capitanat. ينجم هو يعطي تفسيرات اكثر. انا قلت لك نحترم الارادة نتاع كل لاعب، اذا كان يعرف روحه ما ينجمش يضيف ولا ما ينجمش يعطي الاضافه، لكن ما نحبش زاد انا كفني نحب نرتكز كل شيء على اللقطة هذه. لكن انا قلت لك نتيجة 0-0، يهبط من الجمهور باش يضرب ملاعبي، مناوشه، ملاعبي ما عندوش الحق وما نعطيوش حتى تبرير باش يعمل ردة فعل. يزيد بعد قائد الفريق entre les mi-temps 2-0، فهمتني، ما عادش ينجم يكمل لاسباب ممكن هو ينجم يفسرها اكثر مني. تمست l'équipe الكل تمست. الوضعية تو نتاع مستقبل المرسى، قلت لي كنت معمل على 3 points لهنا، فما مباراة صعيبة ضد الترجي اليوم. راهو ما زالت مستقبل المرسى معنية يلزمها تلعب على ال maintien اليوم. بالمعنويات هذه، بالمباراة هذه، بالخساره هذه، كيفاش باش تلعبوا المباراة القادمة؟ كيفاش باش تحاول ترمم زاد انت الصفوف نتاعك؟ لي comptablement ما ندخلوش رواحنا في ال doute، comptablement 25 points، مازالوا 8 journées، لاباس علينا، mais فما مقابلات اللي لازم باش يتربحوا ما تربحوش. اليوم حتى كان ما ربحناش ما نخسروش، على الاقل كنا نربحوا نقطه. لكن مقابله للنسيان، فما des différences circonstances تصير في المقابلات، انا كنت نحكيها، ورقة حمراء، بيلانتي، جمهور يهبط لك لل terrain، جوارات ما عادش عندها، ما تحس روحها ما عادش تضيف. هذاك هو، معناها مقابله للنسيان. ما علينا توا كان نلتفوا مع بعضنا ونعملوا ال diagnostic نتاعنا، نعملوا les 3 D نتاعنا، diagnostic ونعملوا ال dialogue، وبعد ناخذوا ال décision نتاعنا. هذا هو، حظ اوفر اكيد.